السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل برا بموديل جديد بطريقة سهلة وبسيطة، وهنشرح مع بعض كمان كل المقاسات. أتمنى يكون فيديو النهاردة سهل وبسيط عليكم وكمان ينول إعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم فيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. أول قطعة بنبتدي نكونها في البرا هي القطعة دي اللي احنا شايفينها. زي ما احنا شايفين بتكون شبه المثلث شوية، هي بتكون مثلث طبعا لكن بيكون مقوس شويه. القطعه دي سهله وبسيطه، وهنقول مع بعض طريقه عملها، وكمان هنقول مع بعض ازاي نقدر نعملها بكل المقاسات او كل الاحجام اللي احنا حابينها. طيب نقدر نستخدم اي خيوط؟ نقدر نستخدم اي خيوط، لان احنا بنمشي بالسنتيمتر مش بنمشي بالخيط اللي احنا شغالين بيه. هشتغل معاكم بخيط متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم، لكن انت تقدري تشتغلي بخيوط رفيعه، بخيوط متوسطه، بخيوط سميكه زي ما انت عاوزه. طيب القطعة دي يا رندا علشان نبتدي نقدر نعملها بكام سنتي للمقاسات اللي احنا بنحتاجها؟ طيب بنبتدي اصغر مقاس عندنا اللي هو مقاس سمول، بنبتدي نكون الجزء الاولاني اللي هي سلاسل البداية بتكون 6 سنتي. المقاس اللي بعده بيكون 8 سنتي، اللي بعده بيكون 10 سنتي، اللي بعده بيكون 12 سنتي. بمعنى انك في كل مقاس بتزودي 2 سنتي على كل مقاس اكبر من المقاس اللي هو اصغر مقاس اللي احنا هنبتدي بيه اللي هو بيكون 6 سنتي. طيب بالنسبة برضك للقطعة، نهاية القطعة نفسها انا هشتغل معاكم 8 سطور. بالنسبة للمقاس اللي اكبر منه هيكون 10، اللي بعد منه هيكون 12، اللي بعد منه هيكون 14، وهكذا. بمعنى انك بتزودي سطرين على كل مقاس انا من المقاسات اللي احنا هنقولها مع بعض دلوقتي. طيب يبقى احنا كده قلنا المقاسات، بنبتدي ب6 سنتي او 8 سنتي او 10 او 12. دول الاربع مقاسات اللي بتبتدي بيهم سلاسل البداية للقطعة المثلثة دي. طيب بالنسبة للمقاسات اللي فوق زي ما قلنا انك بتشتغلي مثلا كام سطر، بتشتغلي على اساس انا هشتغل معاكم 8 سطور للمقاس اللي هو سمول. انتوا بعد كده لو عايزين ميديم هتشتغلوا 10 سطور، لو عايزين لارج هيكون 12 سطر، لو عايزين اللي بعد منه هيكون بتزودي على كل مرحلة من المراحل اللي بنشتغلها سطرين. انا اشتغلت القطعة دي بس نفصل الخيط ونبتدي نشتغل قطعة تانية مع بعض. في البداية عشان ابتدي اشتغل 6 سنتي بحجم الخيط اللي معايا وحجم الابرة كمان اشتغلت 12 سلسلة. انتوا طبعا بتشتغلوا مش على اساس ال 12 سلسلة، لا انتوا بتشتغلوا على اساس 6 سنتي على حسب بقى الخيط اللي بتشتغلي بيه او حجم الابرة. اسيب مسافة بسيطة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل حلقة اسحب الخيط واخرج منها طرف الخيط بشد بقى في عقدة البداية. هبتدي اكون 12 سلسلة، لكن زي ما قلنا مع بعض بكرر تاني، مش بتشتغلي بعدد السلاسل، بتشتغلي بالسنتيمتر اللي احنا بنحدده. عندك على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طبعا هنقيس تاني مع بعض. بتسيبي السلسلة بتاعتك على الترابيزة، ما تشديش السلسلة، لو شديتي السلسلة المقاس هيكون مش صح. بالشكل ده اهو. بصوا احنا من عند القطعة البيضة لغاية مقاس 6 سنتي اشتغلت 12 سلسلة على اساس ان انا يكون معايا 6 سنتي. طيب لو حابين ان الزاوية عندك هنا اللي بتكون في المنتصف دي تزودي لها سلسلة على ال 12، بحيث انك تشتغلي مثلا على 12 هنا 12 هنا و12 هنا، والسلسلة الاخيرة اللي في المنتصف دي هي اللي هتكون الزاوية بتاعتك، مفيش مشكلة، زودي سلسلة يبقى تشتغلي على 13 سلسلة. اما لو هتشتغلي زي ما انا هشتغل، فانا اشتغلت ال6 سنتي طلعوا معايا 12 سلسلة هشتغل عليهم زي ما هنشوف دلوقتي. في البداية ببتدي ارتفع سلسلتين، 1 2. شغلي كله بيكون بغرزة العمود بلفة. طيب اقدر اغير من غرزة العمود للحشو او النصف عمود او اي غرزة انا عايزاها؟ تقدري تغيري لاي غرزة انت عاوزاها بنفس المقاسات اللي بنشتغل بيها. سلسلتين اللي ارتفعناهم هم مجرد سلاسل، مجرد سنادة بس، مش بعتبرها معايا من العدد. وهروح لرقم 3 وابتدي اشتغل اول عمود بلفة موجود معايا. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بسيب بقى سلسلة 2 واروح للسلسلة رقم 3 في الحلقة الخلفية الباك لوب، بدخل بسحب الخيط وبخرج. معانا على الابرة 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، بقى معاكي 2، اسحبي الخيط واخرجي منهم. ده كده اول عمود.
وفي كل سلسلة بتقابلني بشتغل عمود بلفة في الحلقة الخلفية. 2 عندك اهي الحلقة الخلفية، ودي الحلقة الأمامية والمطب في الخلف، باخد الخلفية. 3 4 5 6 7 8 9 10 11. طيب كده اشتغلنا 11 سلسلة عليهم 11 عمود بلفة. طبعا ملناش علاقة بسلسلتين الارتفاع دول، مش معايا من العدد. سلسلة رقم 12 والأخيرة ببتدي اشتغل عليها 2 عمود بلفة، 1 كمان مرة في نفس الفراغ هو 2. طيب انا كده اشتغلت الجانب الايمن، هاخد سلسلتين 1 2. لو حابين ان انتوا تصغروا المسافة دي او الفراغ دوت خلوها سلسلة واحدة بس، تمام. وارجع تاني في نفس الفراغ هو رقم 12 كمان هكون 2 عمود بلفة، 1 كمان مرة 2. انا كده اشتغلت على السلسلة الاخيرة اللي هي بتكون معايا سلسلة الزاوية، اشتغلت عليها 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. نرجع تاني نشتغل بقى على الجانب الايسر مكان الغرزة. بصوا الغرزة اهي، انا اشتغلت هنا على الحلقة الخلفية، هنا اتبقى لي الحلقة الامامية والمطب. بدخل واشتغل بردك من الجانب التاني غرزة عمود بلفة قصاد العمود الايه اللي موجود الناحية دي. يبقى كده 1 2 3. طبعا خيط البداية بيكون معايا في ظهر الشغل، ببتدي اشتغل عليه، كل فراغ بيكون واضح قدامي. 4 5 6 7 8 وكده خيط البداية اختفى. 9 10 11. طيب يا رندا السلسلتين قلنا ان من الاول خالص ما بعتبرهمش معايا من العدد، فمش هشتغل فوقيه. تمام، انا محتاجه ان انا ارتفع للسطر اللي بعده. انا هنا اشتغلت ايه 8 ادوار، انا هنا ده دور محتاجه ارتفع للسطر اللي بعده. من نفس المكان اللي انت واقفه فيه ابتدي ارتفعي سلسلتين 1 2، وزي ما قلنا مع بعض هم مجرد سلاسل سناده بتوصلني لارتفاع مقارب للغرزه اللي هشتغلها الاولى، وهي غرزه العمود بلفه. انك دايما لما بترتفعي ارتفاع يكون يقربك من الغرزه بتاعتك، ارتفاع يكون اقل من ارتفاع الغرزه نفسها بسلسله. هبتدي اشتغل في اول فراغ قابلني كده 1 2. وطبعا لما بنيجي نشتغل بندخل في الفراغ الصغير اللي هو بيكون فوق الغرزه وتحت حرف الفي. 3 4 5 6 7 8 9 10 11. طيب يا رنا احنا هنا تحت كان عندي قبل الزاوية 11 عمود، هنا انا اشتغلت ال11 ولسه في 2 اللي هم طبعا كانوا عندي في الزاوية تحت، فببتدي اشتغلهم كده 12 13. كده وصلت للسلسلتين اللي هي بتكون الزاوية بتاعتي. دايما في الزاوية بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود في نفس الفراغ. كده 1 كمان مرة 2 2 سلسلة عشان اكون فيها فوق زاوية جديدة 1 2، وارجع تاني هنا كمان 2 عمود بلفة 1 2. يبقى كل سطر بيزيد معايا كام عمود يا بنات؟ بيزيد معايا في المجموعة اللي على اليمين 2 عمود بلفة، وبيزيد معايا في المجموعة اللي على اليسار 2 عمود بلفة. ابتديناهم كان عندي 11 عمود بالاضافة للزاوية اللي هي سلسلة الزاوية، وعندي في الجهة التانية بردك 11 عمود. بردك احنا قلنا في الزاوية بيكون 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة.
السطر اللي بعده هنا بقوا 13 بدل 11، وفي الزاوية 2 2 2، وهكذا هنا 13. وبتفضلي تشتغلي بنفس الطريقة. طيب نبتدي نرجع بقى نشتغل على 13 عمود. 13 عمود زيهم، فوق كل عمود بيقابلني عمود بلفة واحد. كده وصلت للعمود رقم 13. محتاجة اشتغل تاني اوصل للمرحلة رقم 3 او السطر رقم 3 من نفس المكان اللي انت فيه. 1 2 سلسلة، لف شغلك الناحية التانية. ابتدي اشتغلي على الاعمدة. هنا عندك كام عمود بقى؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 طبعا اللي كانوا عندي في الزاوية تحت. ابتدي اشتغل على كل عمود يقابلني بما فيهم طبعا اول فراغ، لان السلسلتين ما بعتبرهمش حاجة. عمود فوق كل عمود لغاية ما اوصل للزاوية. كده العمود رقم 15. تاني وصلنا لسلسلتين الزاوية. بنعمل ايه في سلسلتين الزاوية يا رندا؟ زي ما قلنا مع بعض، وبنفضل نكرر الخطوة اللي احنا بنشتغلها دي، انك بتشتغلي على كل عمود عمود. لما توصلي لسلسلتين الزاوية بتشتغلي 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود في نفس الفراغ. ده 1 2 1 2 سلسلة، كمان مرة 1 2 عمود، ونرجع نشتغل على كل عمود من الأعمدة 15 عمود زيهم بالظبط. بوصل لنهاية السطر ببتدي ارتفع سلسلتين، وعلى كل عمود عمود لغاية ما اوصل للسلسلتين بشتغل فوقيهم 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة. خطوة سهلة وبسيطة وما فيهاش اي ابتكار وما فيهاش اي تعقيدات. بنكمل. انا طبعا هنا ده السطر رقم 3، بكمل السطر رقم 3 وكمان هكمل لغاية ما اوصل للسطر رقم 8. بيكون ده المقاس معانا يا بنات زي ما احنا شايفين، وهقول لكم دلوقتي كمان بالسنتيمتر بيكون المقاس ايه. نبتدي نقيس. عندي هنا دول 17 سنتي، هنا 17 سنتي الجزئية اللي بتكون هنا تحت. طيب نبتدي نقيس بردك هنا. بردك الطول ده بيكون 17 سنتي، تمام. وبدايتنا كانت 6 سنتي، يبقى القطعة دي 17 بالعرض 17 بالطول. بدايتنا عشان نشتغلها كانت 6 سنتي. طيب بالنسبة بقى للبرا كله لما بيلف حوالين الصدر، بناخد المقاسات على اي اساس بقى؟ على اساس دوران الصدر. مش هحدد لكم في الجزئية دي بالذات مقاسات. ليه؟ لان كل واحدة بتكون ليها مقاسات. طبعا دوران الصدر مختلف عن الاخرى، فاحنا مش هنحددها بمقاسات معينة. حابة ان انت تستغلي جدول مقاسات الصدر المربع وتدخلي تاخدي المقاسات منه، او مقاسات اللي هي الخاصة بالسيدات، جدول مقاسات السيدات، مفيش اي مشكلة. الاتنين موجودين عندنا على القناة، ليهم كل واحدة فيهم فيديو. لكن انا افضل ان انت تقيسي، اما يكون معاكي برا خاص بالبنوته اللي بتعملي لها المقاس، او ان انت بتقيسي عليها شخصين تشوفي مقاس دوران الصدر بالكامل وتبتدي تاخدي المقاس دوت وتشتغلي على اساسه. طيب بنقسمه ازاي بقى؟ انا هنا دي طلعت معايا 17 سنتي، اختها بردك هتطلع معايا 17 سنتي، فبتجمعي الاتنين وتطرحي منهم بقيه الدوران الصدر اللي انت قستيه للبنوته اللي انت بتشغلي لها، او المدام اللي بتشغلي لها ايه البرا. وعلى الاساس دوت بتشوفي بقى المقاس اللي طلع من الجزئيتين دول، بتفصليهم او بتخصميهم من العدد اللي كان معاكي اساسا في الدوران الكامل، وبعد كده بتاخدي بقيه الدوران الصدر الباقي معاكي، السنتيمتر الباقي معاكي، وتقسميه على الجنبين بحيث ان هما دول اللي هيكونوا مربوطين حول الظهر. هكمل بقى انا السطر ده وكمان بعد منه 5 سطور وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده اشتغلت ال8 سطور، واشتغلت كمان سطرين اللي هما بيكونوا بداية الموديل بتاعنا او الشكل بتاعنا النهارده. زي ما احنا شايفين سطر اللي هو رقم 9 بيكون عمود سلسلة عمود سلسلة عمود زي ما احنا شايفين، وتحت السلسلة بسيب تحتها عمود، وارجع السطر رقم 10 بشتغل عمود فوق كل فراغ يقابلني. طيب نبتدي بقى نفصل الخيط من هنا. وطبعا انت ما بتفضليش تفصلي الخيط من هنا لهنا، لا انت القطعة كلها بتكمليها لغاية النهاية. انا بس عشان بحب اوريكم كل حاجة بنشتغلها مع بعض ازاي، فايه اضطريت ان انا افصل الخيط. نيجي هنا من نفس المكان اهو، نبتدي ندخل فوق اول فراغ ونوصل للخيط بتاعنا، مفيش اي مشكله. خيوط البدايه كلها هاتيها معاكي في الخلف اشتغلي عليها سلسلتين. طيب السطر ده هنبتدي نشتغل عمود سلسله عمود. اول فراغ بشتغل فوقيه عمود، وهاخد سلسله مسافه
السلسلة زي ما قلنا مع بعض بلف الخيط على الابرة، بسيب تحتها فراغ واروح للفراغ اللي بعده واشغل عمود، سلسلة، نلف الخيط نسيب فراغ ونروح نشتغل عمود، سلسلة، وهكذا عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، وكل سلسلة باخدها بسيب تحتها فراغ لغاية ما بوصل لمكان الزاوية. خيط البداية خلاص وصلنا لمرحلة ان هو ايه، اشتغلنا عليه شوية حلوين، خلاص تيجي تقصي وبكمل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما اوصل للزاوية. كده خلاص وصلنا لاخر مكان عندي، ان انا اشتغلت عمود واخدت السلسلة من فوق، هسيب تحتها ده واشتغل في العمود الاخير سلسلة، وفي الزاوية هشتغل عمود واحد بس، سلسلتين، واحد اتنين، كمان مرة عمود واحد بس، سلسلة، وهروح اشتغل في العمود اللي جاي على طول عمود سلسلة، هنسيب بقى عمود ونشتغل عمود، وافضل سلسلة نسيب تحتها عمود وناخد العمود اللي بعده عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما اوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر اخدت سلسلة وهروح اشتغل اخر عمود موجود عندي. طيب السطر اللي جاي بيكون كله اعمدة، وهبتدي اشبك الجزء ده مع الجزء دوت، فاول 4 اعمدة ببتدي اشتغل سلسلتين والف شغل الناحية التانية، فوق العمود الاول بشتغل عمود. كده اشتغلت العمود بتاعي تمام يا بنات. عشان اشبك بسحب بقى الخيط كده واجي هنا فين العمود الاول اهو، باجي من تحت حرف الفي تحت الضلعين، اسحب الخيط من تحته بالشكل ده واروح اشتغل هنا فوق السلسلة عمود تاني، بسحب الخيط اهو لفوق العمود رقم 2 تحت حرف الفي، هسحب الحلقة بتاعتي دي واروح اشتغل العمود رقم 3 هيكون فوق عمود، اسحب الخيط لفوق، روحي للعمود اللي ورا اهو رقم 3، اسحب الحلقة دي من تحته، رقم 4 هيكون فوق سلسلة، اشتغلي العمود واسحبي الخيط، اسحبيه من العمود اللي وراه اهو العمود بالشكل ده. حابة تشبكي في اكتر من كده مفيش مشكلة، خدي كمان عمود او عمودين، لكن اكتر من كده لا. خلاص انا كده شبكت الجزئية دي خلاص اللي هي بداية الاتنين مع بعض. هبتدي اشتغل بقى على كل فراغ يقابلني عمود بلفة واحد كده، على العمود عمود، على السلسلة عمود، لغاية ما اوصل تاني للزاوية. وبرضك في الزاوية بشتغل عمود سلسلتين عمود، مش محتاجة خلاص بقى ان انا اشتغل ايه عمودين وكده، اشتغل فوق كل فراغ يقابلني لغاية ما اوصل ايه للزاوية. كده خلاص وصلت هنا مكان الزاوية، هشتغل عمود واحد اتنين سلسلة كمان عمود بلفة واحد، ابتدي بقى اشتغل على كل فراغ يقابلني بعد كده عمود بلفة، عمود على العمود وعلى السلسلة عمود، بردك لغاية ما اوصل ايه لنهاية السطر بتاعي. انا بوصل بمشي على كل فراغ يقابلني بعمود بلفة ايه زي. طيب هنا خلاص بصوا اكتمل معانا الجزئية دي، بالاضافة كمان ان احنا شبكنا الجزء دوت بدون خيط وابرة واحنا شغالين، هتبصوا تلاقوا ان في الاتجاهين تشبيك نظيف وحلو جدا، مفيش اي مشكلة معانا. تمام يا بنات. طيب في بنات الجزئيه دي هيحسوا ان هي كبيره معاهم شويه، مفيش مشكله انك تقللي من السطور التمانية اللي احنا اشتغلناها، بتبتدي من 6 سطور، تبتدي تشتغلي من 6 سطور يعني 6 7 8 زي ما انتوا عاوزين. تمام، لكن اقل من كده لا مش هيكون لطيف. هبتدي بقى اكمل لغايه ما اوصل لنهايه السطر وارجع لكم نبتدي نكمل الجزء اللي فوق مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص وصلت لنهايه السطر. في المرحله دي يا بنات انا هبتدي اشتغل على ايه، هبتدي اشتغل على الجزئيه دي كده كده، يعني مش هشتغل على الجنبين اللي هم على الحرف دول خالص. فبالتالي اما ان انت تفضلي تمشي بمنزلقه لغايه ما توصلي للجزء ده تاني، او ان انت تبتدي تقص الخيط وتشتغلي ايه في الجزئيه دي، تبتدي توصلي خيط من اول وجديد. اذا هتمشي بغرزه منزلقه برتفع سلسله وابتدي امشي بمنزلقه على كل غرزه تقابلني، بدخل اسحب الخيط واخرج من تحت الغرزه ومن تحت الحلقه اللي عامله لك على كل الغرز لغايه ما بوصل ايه للاتجاه التاني عند مكان الزاوية بالظبط. همشي بقى لغاية ما اوصل للزاوية هنا بالظبط. هي مش هتعمل معانا اي شكل على فكرة خالص.
زي ما احنا شايفين كده خلاص اخر عمود، ونوصل كمان للسلسلتين. نبتدي بقى شغلك من عند السلسلتين، ارتفع 1 2، وزي ما قلنا مع بعض السلسلتين دول هما ايه، اصدقاء معانا دايما في اغلب الفيديوهات، لكن احنا مش بنعتبرهم اي حاجة خالص، مجرد بس ان هي سنادة توصلني لارتفاع الغرزة ايه اللي هشتغلها. ابتدي اشتغل داخل الزاوية عمود، وهنا هاخد سلسلة، الف الخيط، هسيب طبعا تحتها عمود واروح للعمود اللي بعده، اشتغل عمود، سلسلة، نسيب تحتها فراغ ونشتغل عمود، سلسلة، هسيب فراغ واروح اشتغل عمود، سلسلة بنسيب تحتها فراغ ونشتغل عمود، وهكذا لغاية ما نوصل لفين، لغاية العمود اللي هو هوريكم دلوقتي، اللي هو قبل الاخير او الاخير مش بشتغله. كده نسيب ده ونروح نشتغل ده. دلوقتي بقى ايه، انا اشتغلت هنا العمود ده تمام، العمود ده اخر عمود انا شابكه فيه، اللي هو هنا رقم 4 تمام، مش هشتغل فيه خالص، ماليش علاقه بيه. وكمان العمود اللي هنا، اللي بصوا انا اشتغلت ده اخر واحد، العمود اللي هو بعد الاربع اعمده اللي شبكت فيهم هسيبه والف الخيط. هنا بردك ده اخر عمود من الاربعه، هسيب اللي بعده واروح اشتغل في اللي بعده على طول. انا ما خدتش اي سلاسل يا بنات مسافه اهو تمام. انا اشتغلت العمود ده، سبت واحد وبعد كده سبت واحد من هنا ورحت اشتغلت في اللي بعده ايه عمود بلفه واحد زي ما احنا شايفين. نرجع تاني، سلسله نسيب تحتها فراغ واشتغل عمود، سلسله نسيب تحتها فراغ واشتغل عمود، لغايه تاني ما اوصل ايه لمكان الزاويه. كده خلاص وصلت للزاويه واشتغلت عمود واحد في الزاويه زي ما احنا شايفين. طيب انا كده وصلت كده لنهايه السطر اللي احنا اشتغلناه من هنا تاني. ارتفع سلسلتين، لف شغلك الناحيه التانيه، فوق كل فراغ اشتغلي عمود بلفة واحد، يعني كده عمود فوق العمود، فوق السلسلة كمان عمود، فوق العمود عمود، فوق السلسلة عمود، وهكذا حتى نصل لغاية فين. هنبتدي نشتغل لغاية فين بقى يا بنات، هشتغل لغاية العمود ده اهو. شايفين العمودين اللي هم مجتمعين يعني جنب بعض على طول؟ لا، هشتغل لغاية العمود اللي قبله، هسيب السلسلة والعمود ده، وهسيب العمود ده والسلسلة اللي بعدها تمام. انا بشتغل عمود فوق كل عمود لغاية ما اوصل للعمود اللي هو قبل الاخير. كده احنا خلاص وقربنا، هنا فوق السلسلة دي هشتغل كده، فاضل لي العمود اهو تمام. هسيب بقى السلسلة والعمود، وهسيب العمود والسلسلة اللي بعده، يبقى كده سيبنا سلسلة عمود عمود سلسلة، فوق العمود ده هبتدي اشتغل اول عمود عندي زي ما احنا شايفين. بيكون طبعا انا هبتدي بقى اجمع الجزئية دي زي ما احنا شايفينها بالشكل ده، بفضل رايحة جاية رايحة جاية لغاية ما اوصل بس ان انا ايه يكون عندي جزئية بسيطة فوق عند الرقبة هي اللي بتتبقى معايا. ارجع تاني بشتغل عمود فوق كل فراغ يقابلني، فوق السلسلة عمود وفوق العمود عمود تاني لغاية ما اوصل لاخر عمود موجود معايا. كده خلاص وصلت لنهاية السطر وبشتغل عمود بلفة واحد. طيب بفضل اكرر الخطوة دي اللي هم السطرين اللي اشتغلناهم مع بعض دول يا بنات، بفضل اكررهم لغاية امتى؟ لغاية ما يكون معاكي فوق باقي معاكي ما بين 8 او 9 او 10 اعمدة في كل ايه جانب من الجوانب. انا بشتغل ايه، انا كده اشتغلت معاكم 1 2، هشتغل كمان 8 سطور بنفس الطريقة، ان سطر بيكون عمود سلسلة عمود والسطر اللي بعده بيكون كله اعمدة. وطبعا عارفين الجزئية دي بنكررها ازاي، ان انا بسيب عمود من هنا وعمود من هنا، طبعا ده في مكان الأعمدة، لكن في مكان العمود سلسلة، فبسيب سلسلة وعمود وبسيب سلسلة وعمود تمام. هكرر بقى بنفس الطريقة، يعني انا كده اشتغلت معاكم سطرين بالشكل اللي احنا شفناه مع بعض، هشتغل كمان بعديهم 8 سطور بنفس الطريقة، واحد كده وواحد كده لغاية ما ايه اوصل للنهاية وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص اخر سطر عندي من التمانية، سطر رقم 8، 1 2 سلسلة ولف شغلك الناحية التانية. خلاص الجزئية دي خلاص كده اتقفلت معانا على المقاس اللي احنا حابينه. فوق كل عمود عمود يقابلني العمود، فوق السلسلة عمود كده 2 3 4
5 6 7. هنا انا كنت بسيب سلسلة عمود، هشتغل فوق السلسلة عمود، ده كده رقم 8. وارجع هسيب بس العمود والعمود واروح ايه للسلسلة. في كمان ملحوظة مهمة جدا يا بنات عشان ما تتلخبطوش لما تيجوا للجزئية دي. المكان اللي كنت بشتغل فيه اهو بصوا، لما كنت بشتغل عمود كنت باجي للجزئية دي كنت بسيب سلسلة عمود عمود سلسلة واشتغل في العمود اللي بعده. هنا في السطر اللي بعده ترتيبة عدد الأعمدة، لما كنت بسيب بقى بعد كده بشتغل ارجع تاني اشتغل بقى هنا اعمدة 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 اعمدة. هنا زي ما احنا قلنا بنسيب سلسلة عمود ومن هنا عمود وسلسلة. طيب السطر اللي بعده بعد ما اشتغلت الاعمدة عشان اشتغل هنا بقى اعمل ايه؟ بوصل بشتغل فوق كل عمود عمود. هنا لقيت ان انا عندي مش مفروض ان انا اسيب عمود واحد بس، لا انا اضطريت هنا ان اسيب 2 من هنا و2 من هنا علشان الشكل بتاعي يطلع مظبوط. فمش بسيب عمود واحد بس يا بنات في السطر ايه اللي بعده، بسيب عمودين من هنا وعمودين من هنا، زي ما انا سبت سلسله وعمود، يعني فراغين في كل ايه، من كل جانب، فراغين من هنا وفراغين من هنا، وبرضك في السطر ده فراغين من هنا وفراغين من هنا، عشان بس ايه لو قلت لكم حرام يعني من غشنا فليس منه. لو قلت هو فراغ واحد بس بسيبه فهتتلخبطوا والعدد هيختلف معاكم. كده تمام خلاص بقى بنوصل لنهاية السطر وبكون شطبت الجزء الاعلى من البراءة. طيب فاضل لنا الجزء اللي هو تحت وبعد كده الحمالات والاطار الاخير من البراءة. الاطار الاخير عبارة عن غرز حشو وغرزة بيكوت، سهل جدا مفيش اي مشكلة. طيب من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، بس طبعا المفروض ان الخطوة دي هبتدي اعملها ايه في الاخر خالص اللي هي الاطار الاخير، ان انا هبتدي ارتفع سلاسل. على قد ايه السلاسل دي يا رندا؟ على قد المكان اللي هتربطيه حول الرقبة، تمام. وبعد ما بخلص السلاسل بزود سلسلة عليهم وابتدي امشي بغرزة منزلقة على كل السلاسل اللي انا برتفعها. وطبعا انتي بترتفعي سلاسل اطول من اللي انا عملتها دي، بس انا مجرد بس بوريكي الفكرة بتكون ازاي. وبفضل ماشية منزلقة على كل السلاسل اللي تقابلني. طيب وصلنا بقى المكان هبتدي اشتغل عليه. هنا انا عندي الشغل لو انا بشتغل على الجزئيه دي بشتغل على راس الغرزه بشكل طبيعي زي ما احنا عارفين، لكن انا هنا مش في راس الغرزه، انا في عرض الغرزه. هبتدي في راس الغرزه هنا اشتغل حشو، ادخل اسحب الخيط واخرج واشتغل حشو على جسم العمود نفسه كمان حشو. وعشان اشتغل غرزه البيكوت بشتغل 1 2 3 سلسله، بسيب ال3 سلاسل وارجع تاني لغرزه الحشو الاخيره اللي اشتغلتها، باخد الحلقه الاماميه منها والحلقه اللي داخل جسم الغرزه نفسها واسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقه الموجوده عندي على الابره بغرزه منزلقه. نرجع تاني للغرزه اللي بعدها، غرزه حشو على راس الغرزه، غرزه حشو على جسم العمود، كمان غرزه على راس الغرزه اللي بعدها، وكمان غرزه على ايه جسم العمود اللي بعدها. غرزه البيكوت نعملها كل قد ايه يا رندا؟ كل 3 غرز او كل 4 غرز. يعني انا كده اشتغلت البيكوت وبعديها 1 2 3 1 2 3 رقم 4 ابتدي اشتغل بيكوت تاني 1 2 3 هسيبهم واروح تاني اسحب الحلقتين بغرزة منزلقة وبكرر دوت لغاية ما الف ايه جسم البرا كله بنفس الطريقة. طبعا الحمالة دي هتكون اكبر من كده وبتبتدي تشتغلي بنفس الطريقة، لكن احنا طبعا ايه مش في المكان دوت، فكل اللي هنقدر نعمله احنا بعد ما خلصنا الجزئية دي ابتدي اسيب مسافة وابتدي اقص الخيط. كده خلاص انا الجزئية دي اهي تمام عندي، وعرفنا كمان هنعمل الحمالات بتاعتها ازاي، وعرفنا كمان الاطار الاخير هنعمله من البرا ازاي. تعالوا بقى نبتدي نشتغل الجزئيه اللي تحت، بقيه الجزء اللي تحت عندي من البرا. احنا قلنا مع بعض ان المقاس اللي احنا بنشوف بقى المقاس ده طلع عندي قد ايه، وبتخصميه من مقاس دوران الصدر بالكامل من اي جانب من الجوانب. باجي من عند اول غرزة هنا او اول فراغ بيقابلني اسحب الخيط اشبكه بالشكل ده، وبعد كده ابتدي ارتفع مجموعة سلاسل. طيب يا رندا مجموعة السلاسل دي بنشتغلها على قد كام سنتي؟ زي ما قلنا مع بعض بيكون اللي ناقص من الجزء اللي اشتغلته. يعني مثلا انا لو بشتغل على 30 سنتي مقاس الدوران بالكامل، تمام، الدوران كامل 30 سنتي، لو دول 15 بتشيلي ال 15 الباقيين تقسميهم على جنبين
بتعملي هنا مثلا 7.5 سنتي وهنا 7.5 سنتي، تمام. بتكون على الاساس دوت الحسبة بتاعتنا. انا هشتغل بس ايه شوية سلاسل كده، لكن هي مش طبعا المقاس الكامل، هوريكم بس الطريقة بنعملها مع بعض ازاي. كفاية كده ونكمل ايه شغل عادي. طيب هعدل بقى شغلي كده. هبتدي ارتفع سلسلتين واشتغل على كل سلسلة تقابلني غرزة عمود بلفة واحد، عمود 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 على كل سلسلة تقابلني لغاية ما نوصل لفين، لغاية ما نوصل ايه للجزئية دي. رجعت لكم تاني وكده اشتغلنا على كل سلسلة عمود، وصلنا خلاص بقى للجزء اللي هو طبعا جسم البرا نفسه. هنبتدي نشتغل فوق الفراغ اللي هي رأس العمود بالعرض، هنا عمود، وعلى العمود نفسه بالعرض، وهنا معايا خيط هبتدي اسحبه معايا. كل الخيوط اللي بتقابلك اسحبيها معاكي في السكة، اخفيها معاكي وانت شغالة. نرجع فوق رأس العمود عمود، على جسم العمود بالعرض ايه عمود، وهكذا بنمشي بقى على الجزئية دي كلها بنفس الطريقة. يعني تقريبا احنا بنشغل على عمود عمودين. المفروض ان العمود عندنا ارتفاعه 3 سلسلة، يعني المفروض يا رندا تشتغلي 3. لا مش عاوزة عدد الأعمدة هنا يكون كبير علشان ما يترهلش معايا ويكون ايه العدد كتير. هنشتغل عمودين بس يا بنات. احنا عارفين ان هو ارتفاعه 3 سلسلة، يعني المفروض نشتغل عليه 3 عمود، لكن احنا متعمدين نشتغل 2، يعني مش عاملينها بدون ترتيب. بفضل امشي امشي امشي. مرة بشتغل في رأس الغرزة نفسها، مرة بشتغل على عرض الغرزة نفسها، لغاية ايه ما بوصل للجهة التانية. احنا كده قربنا نوصل تقريبا لمكان اللي هو المنتصف هنا. في المنتصف نفسه انا بشتغل غرزة واحدة بس وخلاص. شغلي كله يا بنات بيبقى انا بشتغل سطر بغرزة العمود، والسطر اللي بعده سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. بس احنا بنكمل مع بعض. عايزة اوريكم بس ايه ازاي نقدر نعمل كمان الجانب الاتجاه التاني من الاعمدة دي، ازاي امشي على مجموعة سلاسل وانا ما عنديش سلاسل الناحية التانية. هنا انا وصلت لفين، للمكان اللي في المنتصف. بشتغل تاني بقى عمود وبكمل، افضل ماشية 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 لغاية ما اوصل للجهة دي. هشتغل هنا بردك عمود في المنتصف وامشي على كل مكان يقابلني لغاية ما بوصل للجهة دي. كمل لغاية ما اوصل لهنا وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين. بصوا بقى ده الجزء اللي هو هيكون في الخلف، هيبتدي يتقفل وبنبتدي نشتغل عليه، وبعد كده نبتدي نركب فيه شريطة او بنعمل له مجموعة سلاسل ونربطها في الجزء اللي هو في الخلف في الظهر، او ان انتي بتركبي له كباسيل وبتبتدي تقفلي بيه. طيب انا هنا اشتغلت ايه، يعني وصلت الخيط وعملت سلاسل ورجعت اشتغلت عليها لغايه ما ايه وصلت لنهايه السطر. طب انا هنا ما عنديش يا رندا مجموعه سلاسل اشتغل عليها، هعمل ايه؟ اما انك طبعا بتفصلي الخيط، وده طبعا مش هيكون لطيف معانا، لكن البنات المبتدئات اللي مش هيعرفوا يشتغلوا بالطريقه اللي هنشتغل بيها دلوقتي مفيش مشكله ان انتي حتى تطلعي الخيط من قلب الشله، يعني تشتغلي بطرفين من الشله. اشتغلي من الشله من بره واسحبي كمان الخيط من داخل الشله، وابتدي اعملي هنا اوصلي بقى سلاسل من هنا واطلعي عدد السلاسل نفس العدد اللي اشتغلتيه في الجهه التانية، وبعد كده قص الخيط، وبعد كده وانتي ماشيه زي ما انتي كده بالخيط التاني ابتدي اشتغلي عليه. طيب انا كده وصلت لاخر غرزه وما عنديش سلاسل اشتغل عليها. هنبتدي نشتغل بطريقه الفاونديشن، شرحتها معاكم اكتر من فيديو لاكتر من غرزه. عملناها بغرزه الحشو وغرزه النصف عمود والعمود بلفه و2 لفه، وقلنا كمان نعملها باكتر من 3 لفه ازاي. طيب نبتدي نشتغلها هنا. عايزين نشتغلها بغرزه العمود بلفه. غرزه الفاونديشن بتبقى يعني بنشتغل العمود على الطاير بدون سلاسل موجوده عندنا من تحت. ببتدي معايا على الابره حلقه، بلف لفه واحده، بدخل فراغي، اخر عمود هو اللي هبتدي اشتغل فيه اول غرزه ايه فاونديشن معايا او غرزه راسيه. بدخل اسحب الخيط واخرج. هنا انا معايا 3 حلقات. في العمود العادي انا بلف الخيط واخرج من حلقتين وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، تمام. لا انا مش بشتغل عمود عادي، بلف الخيط بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج 3 حلقات معانا. هلف الخيط واخرج من حلقه واحده بس، واحده بس، وايدك عليه، اتبقى معاكي ال3 حلقات. خلاص كده انا بقى معايا الحلقه اللي هشتغل عليها العمود اللي جاي، ومعايا ال3 حلقات الطبيعيين بتوع العمود. هسحب من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين. اوكي، الف الخيط بقى. انا عندي هنا السلسله دي اهي، باجي من تحتها تحت حرف الفي لي
دي الحلقة اللي انا خرجت منها، بدخل تحت ايه حلقتين منها، اسحب الخيط واخرج. تمام بالشكل ده معايا ال3 حلقات بتوعي. تاني هرجع اسحب من حلقة واحدة بس، والمقصود من الحلقة واحدة بس ان انا اخد الحرف الفي ده، شايفينه اهي ضلعين، هو واضح عندي يا بنات. بصوا دي كده حلقة امامية او حلقة خلفية بالنسبة لكم، وهنا الحلقة التانية والمطب. مسكت الحلقة دي خلاص، معايا 3 حلقات، اسحب من حلقتين ارجع اسحب من حلقتين تاني، ارجع الف الخيط اهي الغرزة اللي طلعت لي، بنزل من تحت الضلعين اسحب الخيط واخرج. بعد ما سحبت الخيط لما بيكون معايا 3 حلقات هسحب الخيط واخرج من حلقة، وامسك بقى الحلقة دي اللي طلعت لي، طلع لنا 3 حلقات. بعد ما مسكت الحلقة اسحب من حلقتين واسحب من حلقتين لرابع مرة. اهو عندك حرف الفي واضح جدا اهو يا بنات، امامي وخلفي والمطب في الخلف. من تحته بسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقة واحدة، طلعت لنا الغرزة اللي هشتغل عليها الغرزة اللي جاية. نسحب بقى نخلص ايه العمود بتاعنا، وبفضل بصوا اهو اشتغلنا، بنشتغل اعمدة. عايزه اقول لكم كمان ان الجزء دوت هتلاقوه اريح في اللبس او في الارتداء عن الجزء التاني. هنا لما بشتغل مجموعة سلاسل، مجموعة السلاسل بتكون ضيقة من تحت ومحدودة، هنا بتكون مطاطة وعاملة زي الاستيك، فبتكون الطف من الجزئية دي. انت ممكن تشتغلي، بصوا ممكن نبتدي نشتغل مثلا ايه مجموعة الاعمدة من هنا، ونبتدي نشتغل بطريقة الفاونديشن دي، بكمل بقى لغاية ما بوصل لنفس العدد اللي انا اشتغلته في الجهة التانية من الاعمدة. وبعد كده ببتدي ارتفع السطر اللي بعده. السطر اللي بعده بيكون عبارة عن عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، زي بالظبط ايه ما كنا بنشتغل في الاجزاء اللي فيها عمود سلسلة عمود. بكمل معاكم بس ايه لغاية ما نوصل بس مجموعة من الاعمدة تكون كافية ان احنا نشرح عليها نبتدي نشتغل. الطريقة دي طريقة جميلة جدا سهلة مفيهاش اي مشكلة خالص، مش محتاجة انك تقصي وتوصلي خيوط كتير. طيب كفاية كده، انتوا طبعا هتكملوا لغاية ما توصلوا ايه ان يكون المقاس ده هو نفس المقاس ده. طيب بعد ما بوصل طبعا للمقاس اللي انا محتاجاه من المقاس اللي هو طبعا البرا، ببتدي 1 2 سلسلة والف شغلي الناحية التانية تاني. بشتغل على اول عمود، انا كده خلاص بشتغل بشكل طبيعي بقى، انا ما عنديش مشكلة ولا محتاجة اشتغل فاونديشن ولا محتاجة اشتغل اي حاجة. عمود سلسلة هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل، عمود سلسلة بسيب تحتها فراغ واشتغل، عمود سلسلة نسيب فراغ ونشتغل عمود، وبرجع زي ما احنا شايفين اهو بيكون ده الشكل معايا. ابتدي بقى اشتغل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما اوصل للنهاية، وارجع اشتغل سلسلتين واشتغل عمود على كل فراغ يقابلني، بما فيهم طبعا السلاسل زي ما احنا عارفين وزي ما احنا شايفين. بصوا هو البرا خلاص كده اكتمل وبقى شكله جميل جدا. وقلت معاكم كمان ازاي نبتدي نعمل الجزء اللي هو الاطار الاخير، وازاي كمان توصلي او وانتي شغاله لو انتي بتشتغلي مثلا. احنا كده خلصنا البرا بتاعنا تمام، اخر سطر عندك هتبتدي بقى تشتغلي بطريقه الحشو اللي انا شرحتها معاكم، انك بتخلصي الغرزه بتاعتك وفي نهايه السطر تبتدي ترتفعي سلسله واحده بس تشتغلي حشو، وبعد كده حشو حشو حشو، وفي ثالث حشو بتعملي بيكوت وترجعي 3 حشو بيكوت 3 حشو بيكوت، وتلفي البرا بتاعك كله. لما تيجي توصلي للجزء اللي هنا دوت اشتغلي غرزه الحشو وارتفعي السلاسل بتاعتك كلها اللي انت محتاجاها، وارجعي امشي عليها بمنزلقه، هتلاقي نفسك وصلتي تاني لنفس المكان ده. هتشتغلي غرز حشو بيكوت لغايه ما توصلي هنا، اعملي الحماله التانية، ارتفعي مجموعه السلاسل اللي محتاجاها، ارجعي عليهم بمنزلقه، وارجعي اشتغلي حشو، وبعد كده كملي ايه الاطار الاخير على البرا بتاعك بنفس الطريقه. مش هطول عليكم بكده، بكون وصلت لنهايه الفيديو بتاعنا. وزي ما قلت لكم بنكمل بنفس الطريقه دي. بشتغل كمان يعني هنا ده سطر، احنا بنكمل هنا 8 سطور او 10، يعني زي ما انت حابه ايه البرا او التوب بتاعك عدد السطور اللي هنا هتكون قد ايه. تشتغلي كمان 6، تشتغلي 9، تشتغلي 10، طولي تقصري زي ما انت عاوزه، تفضلي رايحه جايه رايحه جايه، سطر اعمده سطر عمود سلسله عمود وهكذا. طيب في بنات بيقولوا لي يا رندا طب ازاي نعمل الجزء ده او الشكل دوت بشكل توب مقفول من الظهر؟ مفيش اي مشكله، زي ما احنا وصلنا هنا سلاسل بتفضلي بقى تشتغلي سلاسل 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 كامله، مش هتشتغلي بس شريطه واحده، لا هتشتغلي سلاسل كامله بال 15 سنتي مثلا اللي احنا قلنا عليهم
لغايه ما توصلي هنا، تقفلي هنا بمنزلقه، ترجعي ترتفعي بقى السلاسل الارتفاع بتاعتك وتلفي الشغل بتاعك كله بغرزه العمود بلفه بالكامل. وبعد كده السطر اللي بعده عمود سلسله عمود، وهكذا. بكده بنكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا النهارده وفكرتنا النهارده. اتمنى يا رب تكون سهله وبسيطه عليكم، واكون وصلتها بطريقه لطيفه ما فيهاش اي تعقيد. ولو عندكم اي استفسار اكتبوا لي، وانا على راسي من فوق طبعا، ومن عينيا الاتنين نشرح تاني 10 مرات او 1000 مره زي ما احنا حابين. فضلا الله يسامرها. ما تنسوش بقى اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.